الحمد لله على نعمة الإسلام التي أروى القلوب ظهرها وفاض في الأرض نهرها، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يقترن بالخلود ذكرها وينسدل على الهفوات سترها، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله شهادة يعم الكون نشرها، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه صلاة دائمة من هل من السماء قطرها. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله العليم بالخفيات المحيط بما في الضمائر من المقاصد والنيات. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، من صفات أهل العزائم والكمالات ترك ما لا يعني ورفض الاشتغال بما لا يجدي. قال ابن المبارك: سمعت مالكا يقول: لا يصلح الرجل حتى يترك ما لا يعنيه، فإذا كان كذلك أوشك أن يفتح الله في قلبه. وقال بعض الحكماء: من اشتغل بما لا يعنيه فاته ما يعنيه، ومن لم يستغن بما يكفيه فليس في الدنيا شيء يغنيه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. رواه الترمذي وابن ماجه. قال ابن عبد البر: وهذا من الكلام الجامع للمعاني الكثيرة الجليلة في الألفاظ القليلة. وقد بين العلماء ما يعني المسلم وما لا يعنيه. قال ابن الملقن: والذي يعني الإنسان من الأمور ما يتعلق بضرورة حياته في معاشه وسلامته في معاده، وذلك يسير بالنسبة إلى ما لا يعنيه. فإذا اقتصر الإنسان على ما يعنيه من الأمور سلم من شر عظيم، والسلامة خير كثير، والسلامة من الشر من حسن الإسلام. وقال ابن القيم: وقد جمع النبي صلى الله عليه وسلم الورع كله في كلمة واحدة، فقال: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. فهذا يعم الترك لما لا يعني من الكلام والنظر والاستماع والبطش والمشي والفكر وسائر الحركات الظاهرة والباطنة. هذه الكلمة كافية شافية في الورع. وقال ابن رجب: إذا حسن الإسلام اقتضى ترك ما لا يعني كله من المحرمات والمشتبهات والمكروهات وفضول المباحات التي لا يحتاج إليها، فإن هذا كله لا يعني المسلم إذا كمل إسلامه. وثمرة اشتغال المرء بما يعنيه وتركه ما لا يعنيه الرفعة والراحة والسكينة والطمأنينة والبركة في العقول والقول والعمل والأهل والمال والولد. قال ابن حجر الهيثمي: فإذا اقتصر على ما يعنيه سلم من سائر الآفات وجميع الشرور والمخاصمات، وكان ذلك من الفوائد الدالة على حسن إسلامه ورسوخ إيمانه وحقيقة تقواه ومجانبته بهواه. أيها المسلمون، وأكثر الناس تعاسة وانتكاسة وشقاء أكثرهم اشتغالا بما لا يعنيه. قال سابق: والنفس إن طلبت ما ليس يعنيها أهلا سخفا تقع فيما يعنيها. وقال الحسن البصري: من علامة إعراض الله عن العبد أن يجعل شغله فيما لا يعنيه. واشتغال المسلم بما لا منفعة له فيه هو الضار والداء العظام الجانب لكل شر. من صور اشتغال المرء بما لا يعنيه كثرة البحث عن أخبار الناس والاشتغال باستقصاء أخبارهم وتتبع أحوالهم وكشف عوراتهم والشغف بمعرفة تفاصيل أمورهم
وحكاية أقوالهم ومعرفة أملاكهم وضياعهم وزوجاتهم وأولادهم ومعرفة الداخل عليهم والخارج منهم، حتى يدخل عليهم الحرج والأذى في كشف ما ستروه من أمورهم، وهو فعل قبيح مكروه لا يخفي عموم حديث المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله كره لكم ثلاثة، قيل وقال: وإضاعة المال وكثرة السؤال، متفق عليه. قال ابن رجب: كثرة سؤال إنسان بعينه عن تفاصيل حاله، فإن ذلك مما يكره المسؤول غالبا. وكم سلب ذلك التهافت المشؤوم وكثرة سؤال الناس عن أحوالهم الخفية والدقيقة من خيرات وبركات، وكم زرع من عداوات، وكم غرس من إحن وخصومات، وكم أوقع من حرج وحزازات. وقد جبل الناس على بغض الباحث عن مخبآت أمورهم، المستعلم عن أحوالهم، المتقصي عن أهلهم وأولادهم وأموالهم. ومن تقصى أخبار الناس مجته قلوبهم وعافته نفوسهم وكرهته مجالسهم. وقد قيل: من سأل عما لا يعنيه سمع ما يعنيه. وروي أن رجلا دخل على ابن عمر رضي الله عنهما فوجده يخسف نعله، فسأله فأخبره، ثم قال: ما لك تخسف نعلك؟ اشتري غيرها. فقال له ابن عمر: ألهذا جئت؟ قال محمد بن رشد: إنما وبخه عبد الله بن عمر على قوله بقوله ألهذا جئت، لأن ما قاله له مما لا يعنيه. ومن صور الاشتغال بما لا يعنيه أن يدخل في سر قوم أو حديث رجلين لم يدخلوه فيه، أو يستمع إلى كلام قوم يتشاورون في أمر يخصهم قد انحازوا عنه لا يرغبون إشراكه فيه. عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ومن استمع إلى حديث قوم وهم له كارهون صب في أذنه الآذق يوم القيامة. أخرجه البخاري. والآذق هو الرصاص المذاب. وعن حذيفة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة قتات، متفق عليه. والقتات هو الذي يتسمع على القوم وهم لا يعلمون ثم ينم. ومن صور اشتغال المرء بما لا يعنيه بحثه عن عيوب الناس وتتبع عوراتهم والبحث عن زلاتهم، فلا منفعة له في آخرته من هذا الفعل الذميم. شر الورى بمساب الناس مشتغل، مثل الذباب يراعي مواضع العنب، مثل الذباب يراعي موضع العنب. وقال ابن زنجي البغدادي: يمشون في الناس يبغون العيوب لمن لا عيب فيه لكي يستشرف العقب، إن يعلموا الخير يخفوه وإن علموا شرا أذاعوا وإن لم يعلموا كذبوا. ومن سعادة المرء أن يشتغل بعيوب نفسه عن عيوب غيره. قال الشاعر: المرء إن كان عاقلا ورعا أخرسه عن عيوبهم ورعه، كما السقيم المريض يشغله عن وجع الناس كلهم وجع. قال ابن حبان: الواجب على العاقل لزوم السلامة بترك التجسس عن عيوب الناس مع الاشتغال بإصلاح عيوب نفسه، فإن من اشتغل بعيوبه عن عيوب غيره أراح بدنه ولم يتقن قلبه، وكلما اطلع على عيب لنفسه هذا عليه ما يرى منه من أخيه. وإن من اشتغل بعيوب الناس عن عيوب نفسه عمي قلبه وتعب بدنه وتعذر عليه ترك عيوب نفسه. وإن من أعجز الناس من عاب الناس بما فيهم، وأعجز منه من عابه بما فيه، ومن عاب الناس عابوا. أيها المسلمون، ومن صور اشتغال المرء بما لا يعنيه
فرضه في لغو الكلام الذي لا منفعة فيه. قال ابن رجب رحمه الله: وأكثر ما يراد بترك ما لا يعني حفظ اللسان من لغو الكلام. قال تعالى في صفات المؤمنين: والذين هم عن اللغو معرضون. وفي الفرقان: وإذا مروا باللغو مروا كراما. وفي القصص: وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه. واللغو هو الباطل ويشمل الشرك والمعاصي وما لا فائدة فيه من الأقوال والأفعال، شغلهم الجد فيما أمرهم الله به عن اللغو. وقال سهل التستري: من ظن السوء حرم اليقين، ومن تكلم فيما لا يعنيه حرم الصدق، ومن اشتغل بالفضول حرم الورع، فإذا حرم هذه الثلاثة هلك. وقيل على العاقل أن يكون بصيرا بزمانه، مقبلا على شانه، حافظا للسانه. ومن حسب كلامه من عمله قل كلامه إلا فيما يعنيه. وقال الحسن بن حميد: إذا عقل الفتى استحيا ما اتقى، وقلت من مقالته الفضول. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية: فإذا عدل عما أمر به من الصمات إلى فضول القول الذي ليس بخير كان هذا عليه، فإنه يكون مكروها، والمكروه ينقصه، فإذا خاض فيما لا يعنيه نقص من حسن إسلامه، فكان هذا عليه. وقال الشافعي: من أراد أن ينور الله قلبه فليترك الكلام فيما لا يعنيه. وقال أيضا: ثلاثة تزيد في العقل: مجالسة العلماء، ومجالسة الصالحين، وترك الكلام فيما لا يعنيه. ومن ترك من الأقوال والأفعال ما لا ضرورة فيه ولا منفعة له منه صان نفسه. ومن أراد خفة الذنوب وقلة الأوزار وراحة القلب وحسن الذكر وصلاح العمل فليترك الاشتغال بما لا يعنيه. ونقل أن مالك بن دينار قال: إذا رأيت قساوة في قلبك وضعفا في بدنك وحرمانا في رزقك فاعلم أنك قد تكلمت فيما لا يعنيك. وعن زيد بن أسلم قال: دخل على أبي دجانة رضي الله عنه وهو مريض وكان وجهه يتهلل، فقيل له: ما لوجهك يتهلل؟ فقال: ما من عملي شيء أوثق عندي من اثنتين، أما إحداهما فكنت لا أتكلم فيما لا يعنيني، وأما الأخرى فكان قلبي للمسلمين سليما. أخرجه ابن سعد في الطبقات. أيها المسلمون، ومن صور اشتغال المرء بما لا يعنيه سؤال العلماء عما لا يعنيه من القضايا والوقائع والحوادث، والإكثار من السؤال عما لم يقع ولا تدعو إليه حاجة تكلفا وتنطعا. قال ابن حجر: وثبت عن جمع من السلف كراهة تكلف المسائل التي يستحيل وقوعها عادة أو يندر جدا، وإنما كرهوا ذلك لما فيه من التنطع والقول بالظن، إذ لا يخلو صاحبه من الخطأ. قال ابن عباس رضي الله عنهما لمولاه عكرمة: انطلق فأفت الناس، فمن جاءك يسألك عما يعنيه فأفته، ومن سألك عما لا يعنيه فلا تفته، فإنك تطرح عن نفسك ثلثي مؤنة الناس. وقال ابن مسعود رضي الله عنه: إذا أراد الله بعبد خيرا سدده وجعل سؤاله عما يعنيه وعلمه فيما ينفعه. وكان زيد بن ثابت رضي الله عنه إذا سئل عن الشيء يقول: كان هذا؟ فإن قالوا لا قال: دعوه حتى يكون. وقال ابن رجب: التفقه في الدين والسؤال عن العلم إنما يحمد إذا كان للعمل لا للمراء والجدل. وقال ابن بطة: في المتكلفين معرفة ما لم يأت به كتاب ناطق ولا سلف سابق، فإنه لن يعدو رجل كلف ذلك نظره وقلب فيه فكره أن يكون كالناظر في عين الشمس ليعرف قدرها، أو كالمرتمي في ظلمات البحور ليدرك قعرها، فليس يزداد على المضي في ذلك إلا بعدا.
ولا على دوام النظر في ذلك إلا تحيرا، فليقبل المؤمن العاقل ما يعود عليه نفعه، ويترك إشغال نظره وإعمال فكره في محاولة الإحاطة بما لم يكلف ومرام الضمر بما لم يطوق، فيسلك سبيل العافية ويأخذ بالمنوحة الواسعة، ويلزم الحدود الواضحة والجادة السابلة والطريق الآنسة. فمن خالف ذلك وتجاوزه إلى الغرق بما أمر به والمخالفة إلى ما ينهى عنه يقع والله في بحور المنازعة وأمواج المجادلة. أيها المسلمون، جاهدوا النفوس على التمسك بهذا الأصل العظيم من أصول الأدب والسلوك، ومن جاهد نفسه على ترك الاشتغال بما لا يعنيه هاجره مولاه وبلغه ما تمناه. قال مولف العجلي: أمر أنا في طلبه منذ كذا وكذا سنة لم أقدر عليه ولست بتارك طلبه أبدا. قالوا: وما هو يا أبا المعتمد؟ قال: الكف عما لا يعنيني. وقال أبو ليث السمرقندي: ويقال أصل الورع أن يتعاهد المرء قلبه لكي لا يتفكر فيما لا يعنيه، كلما ذهب قلبه إلى ما لا يعنيه عالجه حتى يرده إلى ما يعنيه، وهو أشد الجهاد وأفضله وأشرفه لصاحبه. جعلني الله وإياكم ممن تفكر فيما يعنيه وترك الاشتغال بما لا يعنيه وأقبل على ما يقربه إلى ربه ويدنيه. ثم تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه ويا فوز المستغفرين.